لاتذكر، بتعرفي عندي amnesia بهذا النهار. يعني بشعورك انت كممرضه اول شغله انه بدك تساعدي. بعتبر هون البناية مثل بيتي، العالم اللي فيها مثل عائلتي. بده يكون عندنا اراده انه نضلنا مكملين، حيطان ترجع تتعمر.